باهي نرجو دونك وين وصلنا. باهي ما عادش عندنا حاجه كبيره ان توكا احنا دونك جوست لابليكاسيون. باهي نكمل دونك هنا شنو قلت فيسا فيسا. دونك قلت قبيلي اذا عندنا 2 اكس موان 3 زيغريك قال 1 ونحب نوريو اكس يغريك سون برومي اونتر او. دونك قلت نجم نستعملوا تيوريم دو بيزو هنا والا نقولوا سي دي اي لو بي جي سي دي دو اكس اي يغريك. دونك دي ديفيز اكس اي دي ديفيز يغريك افيك دي ستريكتومون بوزيتيف. اذا دي ديفيز اكس دونك ديفيز 2 فوا اكس واذا دي ديفيز يغريك il ديفيز 3 فوا يغريك. دونك دي ديفيز 2 اكس موان 3 يغريك اللي هي 1. باهي دونك اغزر باش نعاود فيسا فيسا. دونك اذا عندنا 2 نقولوا ا بر 2 ا موان 3 بي. بون on a fait donc 2a moins 3 fois b égale 1. Alors, on veut montrer que A et B sont primés entre eux. Ben, on pose D, le PGCD de A et B. Donc, D divise A et D divise B. Ou puisque D, c'est le PGCD, donc il est strictement positif. Alors, si D divise A, donc il divise 2A. Ou si D divise B, donc il divise 3B. Donc, il divise 2A moins 3B. Yani, en fait, si D divise A et D divise B, donc D divise toute combinaison entre A et B. ناخذ الكومبينيزون هذيا il divise 2A moins 3B il y a 1. إذا D divise 1 donc هو يا 1 يا moins 1 et puisque c'est un PGCD strictement positif donc هو 1. بالتhéorème de Bezout قال لك مش لازم تقطع في هذاك الكل. Il suffit de trouver deux entiers U et V tel que A fois U plus B fois V égale à voilà on a trouvé deux entiers. قلنا le U هي 2 والV هي moins 3. En multipliant A par U et en multipliant B par V, on obtient A fois U plus B fois V égale 1. Ça veut dire que A et B sont premiers entre eux. B. Alors, نكملوا هنا donc نستناو هنا donc B اللي هو لحظة بربي. Ben, exemple. Alors, regardez cet exemple. Alors, montrez que si le PGCD de A et B égale 1, alors le PGCD de A et B au carré égale 1. يعني مش équivalence, c'est pas une équivalence. مش قاعدة donc c'est un exercice. Montrer que si A et B sont premiers entre eux, alors il en est de même pour A et B au carré. ولا A au carré و B. A au carré مش A au carré و B au carré. A B au carré والا B au carré ولا A au carré و B. تشوفوا في الكوريكسيون علاش مش A au carré و B au carré. Donc je répète, exemple, montrer que si A et B sont premiers entre eux, alors il en est de même pour A et B au carré. B. هناك باش تعمل الطريقه الاخرى اون بوز دي لو بي جي سي دي وكذا صعيبه شويه. دونك شوف كيف تستعملوا هنا ce théorème, donc théorème de Bezout. Ben. Alors, A et B sont premiers entre eux. D'après le théorème précédent, donc il existe deux entiers U et V tels que U, A fois U plus B fois V égale 1. Donc juste عودنا التhéorème. A et B sont premiers entre eux. Donc je me donne نتاعنا اللي هو A et B sont premiers entre eux. Donc il existe deux entiers U et V حسب التhéorème tel que A fois U plus B fois V égale 1. ما نعرفهمش U و V باقي il existe شعنا فيه موجودين حسب التhéorème. Ben. Maintenant كي نعملوا كاري منه ومنه نعملوا الكاري من هنا ومن هنا on obtient A U plus B fois V au carré égale
1 donc عملنا كاري منه ومنه. باهي. Alors on développe. تعطينا produit remarquable A au carré U au carré plus 2 A fois U B fois V égale 1. Donc, تعطينا A au carré U au carré plus 2 A U B fois V plus B au carré fois V au carré égale 1. عملنا développement donc. باهي شو عملنا هنا؟ جينا هنا حطينا A en facteur وحطينا هنا B en facteur. عايش حاجتنا بالA والB au carré. حاجتنا بالA والB. حطينا A en facteur. الA تحط en facteur في الترم الأول في الترم الثاني. ما تحطش en facteur هنا. Donc نحطوا A en facteur بين les deux premiers termes. تولي A facteur de A U au carré plus 2U B V. Donc خذينا A منا و A منا. شو قعد plus B au carré fois V au carré égale 1. Maintenant, اللي envers هذا الكل entre parenthèses qui نسميوه grand U والفي او كاري هذا كنسميوه جران في. بالطبيعه نثبتوا هما دي زونتي. بالطبيعه هما ا والاو والفي وكل دي زونتي. Il n'y a pas de quotient là donc ce sont des entiers. هذا الكل جران U c'est un entier il appartient à Z وفي او كاري c'est un entier qui appartient à Z. Donc qu'est-ce qu'on a fait؟ شفت قبيلي هنا في الدوني هنا في السونس في الستاد الاول مشينا بالسونس الاول. دونك باش نرجع بالسونس الثاني ما ايكيفالونس هي ولا؟ فوالا هاو شغال له ليكيفالونس. هنا خرجنا من A et B le PGCD de A et B égale à 1. Donc, il existe deux entiers U et V, vérifiant A fois U plus B fois V égale à 1. Donc, je sens l'autre. On a trouvé deux entiers grand U et grand V, vérifiant A fois grand U plus B au carré fois grand V égale 1. D'après le théorème de Bezout, donc, il y a A et B au carré sont premiers entre eux. Allez, il y a deux entiers U et V, tels que A fois U plus B au carré fois V égale 1. Ça veut dire que A et B au carré sont premiers entre eux. هذاك علاش ما لقيتوش A au carré و B au carré. On peut pas mettre A au carré et B au carré en facteur. هذه ما فيهاش A au carré. هذاك علاش ما نجموش نحطوا A au carré en facteur. Voilà. Monsieur. Oui. Monsieur توا احنا مش عندنا دو زونتي يو في معناها ما نعرفوش قدام مو بوزيتيف. مش عندنا فيهم. مش بوزيتيف. لا ديزون. اي مش بوزيتيف هي اللي جي. ما ينجموش مثلا اليو هي تولي الا والبي والفي تولي بي تولي او كاري بلس بي او كاري تقرا 1. الا هي اليو هي الا والفي هي البي. مثلا احنا نجم نحطوا ال جي معناها المهم تقرا 1. الا هي اليو هي 1 هي ا اليو هي اي ايوه الفي هي بي. اي لك شكون قال لك انت السم تاعهم 1 دوك موز تلقى السم تاعهم 1. اي لا قلت لك فما بوسيبيليتي اما ولا اما لازم تلقى مثلا انت كان جيت عندك A au carré plus B au carré égale 1 عندك ليغاليتي هذيا تولي تقول وي ناخذ اليو هي A والفي هي B تولي اي بي بريمي يولي بريمي اونتر A والبي ولا كيفاش. لا اي خاطر انت من لا سمعت قلت ما تجيش الا او كاري وبي او كاري فهمت. قلت تجي A او كاري مش قلت ما تجيش قلت هنا ما نجموش بهذه نوصلوا لها A وكاري بي وكاري كان جات هنا فما في بقعه الA هذيا كان جات A وكاري هنا A وكاري رانا حاطين هنا A وكاري اون فاكتور وتطلع A وكاري وبي وكاري بريمي اونتر او لكن ما عندناش ليغاليتي هذه ما عندناش اذا عندنا وي واضح ولا مسيو وي مسيو اليو والفي ماهمش يونيك اليو والفي ماهمش يونيك مش بالضروره تنجم تلقى كومبينيزون تدخل لي 2 اكس بلس 3 زيغريك ايكال 1 تنجم تكون كومبينيزون اخرى مش بالضروره واضح مش حاجه تدل لي هما يونيك الور il existe موجودين باهي دونك هذا هو بالنسبه للابليكاسيون تاع التيوريم هذا دونك اون باس. دونك هنا جوست حبينا نقولوا هكا الA لقينا هنا والبي او كاري لقينا هنا هذوك اللي هما بريمي اونتر ناحيه الاو والفي ناحيه الجران تو والجران في دونك اللي قاعدوا هما بريمي اونتر او. معناتها انت كي يقول لك توا مره اخرى كي يقول لك مثلا ديجا فما مره جات في الباك حاجه كيما هكا مثلا يقول لك 2 اكس بلس 3 ايغريك ايكال 1 كلهم دي زونتي اكس وايغريك دي زونتي وعندك 2 اكس بلس 3 ايغريك ايكال 1 انا هم لي بريمي اونتر او حسب تيوريم دو بوزو. نعاود 2x plus 3y égale 1. وهذه elle est de la forme AU plus B fois V égale 1. أنا من le premier entre eux من هذوما الكل.
2 ou 3. 2 ou 3 oui ou 2 ou Y ou كلهم فهمتوا كلهم premier entre eux صحيح ولا Ouais. انت عندك هنا 2x مثلا plus 3y égale 1 voilà donc عندك égalité de cette forme là la forme AU plus B fois V égale 1 هذه عندك 4 combinaisons d'entiers pairs تنجم تقول اللي 2 و 3 sont premiers entre eux علاش خاطر خذيت الاكس هي U والY هي V بالطبيعه en supposant que sont des entiers تنجم تقول 2 والY premiers entre eux وتنجم تقول الاكس و 3 premiers بكله 2 و 3 premiers entre eux هذيك معروفه 2 والY premiers entre eux X ou 3 premiers entre eux, l'X ou l'Y, que le premier entre eux. À chaque fois, tu as trouvé deux entiers U et V qui vérifient cette combinaison. Voilà. Ben. كملوا. نتعداو توا البارتي دونك الاخرانيه هذه exemple d'équation de la forme donc exemple d'équation dans Z croisée de la forme AX plus BY plus C égale 0. Ben. Voilà AX plus BY égale C. هذوما دي زيكواسيون اللي فيهم دو انكونيو مش كيما كنا نعمل فيهم قبل هنا ريزودر دون زد كروازيت علاش زد كروازيت خاطر اون شيرش لي كوبل اكس اي ايغريك لي زيكواسيون ديوفونسيال باهي الور نبداو بالتيوريم هذا سوا A B C trois entiers et D le PGCD de A et B l'équation AX plus BY égale C donc خلي X و Y على اليسار وزين C من غادي donc مرة أخرى تلقى AX plus BY plus C égale à 0 donc tu C à la limite de cette façon là l'équation alors l'équation est-ce qu'elle admet toujours des solutions dans Z croisé لا مش ديما elle admet des solutions dans Z croisé non elle admet des solutions dans Z croisé si seulement si D divise C D هو le PGCD de A et B هذوما زوز إذا le PGCD de A et B هذوما زوز divise C ça veut dire que cette équation admet des solutions dans Z croisé. Si le PGCD de A et B ne divise pas C, donc cette équation n'admet pas de solution dans Z croix Z. Ben, كملوا هذا هو. Ben, ما تنسوش خاطر بعد باش تعرضنا هذه. Donc l'équation AX plus BY égale à C admet des solutions dans Z croix Z si seulement si le PGCD de ces deux nombres à gauche هذوما A ou B X ou Y des inconnus. Donc شنو عندك فيهم؟ Le PGCD de A et B divise C. إذا A et B هذوما زوز sont premiers entre eux, alors l'équation admet toujours des solutions. إذا A et B premiers entre eux, معناتها PGCD 1 divise أي entier هنا. Donc إذا هما premiers entre eux, donc elle admet toujours des solutions. إذا ما همش premiers entre eux, تشوف si le PGCD divise C, donc elle admet des solutions. Sinon, elle n'admet pas de solutions. Ben. Prenons un exemple وركزوا معايا مليح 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 تقريبا ما نجمش يجيك اكزرسيس مش بون جو دي تقريب ما نجمش يجيك اكزرسيس اريثميتيك ما فيهوش ريزوليسيون ديكواسيون هذه. باهي الور السؤال هو résoudre dans Z croisé de l'équation E 2x plus 3y égale 1. Donc on va chercher tous les entiers qui appartiennent à Z, tous les entiers, tous les couples d'entiers x, y qui vérifient cette équation. Ben, alors, شو باش نعملوا هنا؟ أولاً ça, on va dire est-ce que cette équation admet des solutions ou non. Alors, هنا l'équation هذه عندها solution ولا نقولوا؟ D'abord, l'équation E admet des solutions entières, admet des solutions dans Z croisé car علاش؟ 2 3 premiers entre eux. Oui, 2 et 3 sont premiers entre eux. يعني le PGCD de 2 et 3 égale 1 qui divise 1. ردوا بالك راه ماشيش تقولوا ما يكون فما دي سوليسيون الا ما يكونوا دو الا والبي مش الا وبي بالضروره يكونوا بريمي اونتر او لا اذا اي بي بريمي اونتر او اون فا فوار توجور سوليسيون لكن اذا اي بي نو سون با بريمي اونتر او مش معناتها فماش دي سوليسيون لو كريتير يقول لك لو بي جي سي دي دو ا اي بي ديفيز سي هنا لو بي جي سي دي دو 2 et 3 هو 1 est-ce que 1 divise 1 oui 1 divise 1 donc cette équation admet des solutions. Ben alors بكري كي نخدموا دون ار
lorsqu'on veut résoudre une équation de second degré عندنا باش نعملوا عندنا الدلتا وعندنا a plus b plus c واللي هو لكن كي نجيو نعملوا résolution d'une équation du troisième degré que ce soit dans R ولا حتى كي قرينا dans l'ensemble des nombres complexes C. نقول وقت l'équation de troisième degré on ne peut la résoudre que si on a bon normalement une solution particulière. كيلقاو solution particulière alpha نحط وقتها x moins alpha en facteur وتولي لنا غادي équation second degré. Alors l'équation من النوع هذايا de la forme ax plus by égale c هنا ال a هي 2 ال b هي 3 و c هي 1. هنا pour pouvoir les résoudre il faut avoir une solution particulière. ما كانش ما نجموش نعملوا حتى شيء. Il faut avoir une solution. Bon نقول ما نجموش نعملوا bon نجموا في دي كان نعم. Donc نشوفوا une autre façon de résoudre cette équation من غير solution particulière لكن الميثود الثانيه فيها نجم مرات ما تمشيلكش خاطر تستعملوا فيها الانفيرس ونجم يكون العدد ما تلقاوش انفيرس حسب بون دونك ما نجمش ديما نقول يلزم نقول il suffit وكا donc il suffit de trouver une solution particulière pour résoudre cette équation. solution particulière في العاده يعطيك في الاكزرسيس رغم انه فما طريقه بالالغوريثم دوكليد باش تلقى مش اوبجيكتيف تاع اكزرسيس باش يجي في اكزامان ولا في حاجه باش يضيع لك وقت قداش دونك سوليسيون بارتيكولير عاده يعطيو ونجم نحكيو اكثر في الموضوع هذا كما نشوفوا دي زيكزامبل شوفوا دي اكزرسيس جاو في الباك كيفاش اندرا يعطيك لو سوليسيون ساعات يلمح لك بالانسومبل دي سوليسيون يلمح لك على السوليسيون تو نشوفوهم هذوك نقولوا في اغلب الاحيان يعطينا سوليسيون بارتيكولير. هنا رغم اني سهله واضحه باغ اكزومبل تو بو فوار فاسيلمون انه موان 1 حتى كان ما عطاكش تو بو فوار فما يقول لك مره اخرى 53 اكس بلس 1112 ايغريك قال وين باش نصلحها سوليسيون بارتيكولير يعطيني وقت. دونك هنا on vérifie facilement que moins 1 est une solution particulière puisque 2 fois moins 1 تعطينا moins 2 و 3 fois 1 تعطينا 3. هذه الانطلاقه نتاعنا. لقيت solution particulière دونك نجم نكمل. شو نكتب تو؟ قل soit x, y une solution de E. Donc, on va voir 2x plus 3y égale 1. زيد اللي عندي solution particulière donc تعطيني 2 fois moins 1 plus 3 fois 1 égale 1. شو اللي عندي؟ عندي حاجتين 2 fois x plus 3 fois y égale 1 و 2 fois moins 1 plus 3 fois 1 égale 1. شو باش نعملوا تو؟ باش نعمل ليغاليتي بين هذوما زوز. يعني تعطينا 2x plus 3y égale 2 fois moins 1 plus 3 fois 1. Et en faisant l'égalité, nous allons dans un seul membre, on met le A en facteur ou le B en facteur. Donc, toute la bon, tu as une différence membre à membre, tu as une différence membre à membre. وإلا تحط هذه إيجال هذه كما تحبيتي المهم باش تعطينا شنو؟ تعطينا 2 فاكتور دو إكس هذه مو حطينا احنا شنو حطينا 2 إكس بلس 3 إيغريك إيجال 2 فوا موان 1 بلس 3 دونك لازم الكل dans un seul membre. تولي 2 فاكتور دو إكس ما عادش موان 1 تولي إكس بلس 1 و 3 فاكتور دو Y moins 1 égale 0. كي تعمل ديفيرونس مومبر مومبر كيف 2x نحي منها 2 fois moins 1 تولي 2 فاكتور دو x plus 1. 3y tu retranches 3 fois 1 تعطيك 3 فاكتور دو y moins 1. المهم تكتبهم ايجال تعمل ديفيرونس مومبر مومبر اللي تحب انت باش تعطيك في الاخر 2 فاكتور دو x plus 1 plus 3 فاكتور دو y moins 1 ايجال اللي حاجتي بها هذه اللي حاجتي بها هنا 0. هذاك علاش سحقينا السوليسيون بارتيكولير وعمل لي ديفيرونس مومبر مومبر حشي على اليمين 0 خاطر على اليمين 0 يخليني نجم نكمل. تو تشوفوا علاش. جو كونتينيو. الو نخلي x على اليسار والy على اليمين. 2 فاكتور دو x plus 1 égale moins 3 فاكتور دو y moins 1. Je continue. Alors ça donne quoi? Ça donne autre chose. Ça donne d'abord 2 divise le moins نساها في الديفيزيون ما عندها حتى قيمه الموان 2 divise moins 3 يعني 2 divise 3 2 divise moins 3 voilà 2 divise 3 c'est la même chose. 2 facteur de x plus 1 égale moins 3 facteur de y moins 1. Ça veut dire que 2 divise 3 facteur de y moins 1. Puisque 3 نحي الموان سهل الموان 3 facteur de y moins 1 ce terme là il est multiple de 2 ou multiple de x plus 1 في نفس الوقت الترم هذا الكل يتكتب 2 fois x plus 1 donc الترم هذا الكل هو multiple de 2 ou multiple de x plus 1. Donc, en particulier, il est multiple de 2. Ça veut dire que 2 divise 3 fois y moins 1. نفس الشيء. Ce terme-là, 2 facteurs de x plus 1, il est multiple de 3 ou multiple de y moins 1. En particulier, il est multiple de 3. يعني 3 divise 2 facteurs de x moins 1.
Or 2 طب استعملوا لام de Gauss استعملوا لام de Gauss. باهي إذا عندنا 2 divise 3 fois y moins 1 2 divise a fois b 2 divise 3 fois y moins 1 2 et 3 sont premiers entre eux. Donc d'après le lemme de Gauss 2 il va diviser y moins 1 كيف هنا 3 et 2 sont premiers entre eux. Donc d'après le lemme de Gauss 3 va diviser x plus 1. Donc or 2 et 3 sont premiers entre eux. Donc d'après le lemme de Gauss 2 divise y moins 1 et 3 divise x plus 1. Ben, ناخذ الأولى par exemple. 2 divise y moins 1. شمعناتها 2 divise y moins 1 معناتها y moins 1 égale à 2k. يعني y égale à 1 plus 2k pour k appartenant à z. Voilà. هكا لقيت ال y. هكا y لقيناه. اش مازال تو؟ مازال الاكس. وهنا ردوا بالكم شويه. Faire attention. Faire attention. عندك deux façons pour trouver le x. La première façon تخرج من 3 divise x plus 1 كيف. باهي هنا رد بالك فما غلطه عليهم برشا تلامذه يكتبوا 3 ديفيز اكس بلس 1 دونك اكس بلس 1 قال 3 كا. لا علاش كا بالذات؟ علاش هي كا بنفس اللي لقيتها قبل؟ لا سي كا بريم. دونك باش تلقى اكس بلس 1 يقال 3 كا بريم يعني اكس يقال موان 1 اكس بلس 1 يقال 3 كا بريم. فوالا اكس دونك موان 1 بلس 3 كا بريم. باهي الور وقت كي تعطي لي سوليسيون تعطي لي سوليسيون سو فورم دو كوبل فيه moins 1 plus 3 k prime virgule 1 plus 2k. ايش معناتها؟ معناتها كي تاخذ لي سوليسيون معناتها مش نفسها بالضروره الكا. معناتها نجم ناخذ k يقال 1 وناخذ k prime يقال 2 ونقول هي سوليسيون. نجم ناخذ k يقال 3 وناخذ k prime يقال 5 ونقول هي سوليسيون. اللي هي غلطه الحكايه. غلطه. علاش؟ ها علاش؟ دونك ما نسواش 3 فاكتور دي اكس بلس هذيك انساه هذه انساه. خذ واحده برك يا هذه يا هذه. بون خذينا هذه احنا. انسى هذه. لازم نطلعها اكس. اكس طلعها ترجع ليكواسيون تاعك. ترجع ليكواسيون تاعك الاولى. اور 2 اكس بلس 3 زيغريك يقال 1 ومن غادي نطلع الاكس. تولي 2 اكس بلس 3 فاكتور ونعوض y باللي لقيتها اللي هي 1 بلس 2 k يقال 1. دونك جو ديفلوب 2 اكس بلس 3 بلس 6 k يقال 1. دونك تعطينا 2 اكس يقال 3 نهزوهم غادي تولي موان 3 1 موان 3 تولي موان 2 والاخرى تعطيك موان 6 ك. جو ديفيز ماتنون بار 2 تعطيك اكس يقال موان 1 موان 3 ك. شفت الحاجه الباهيه شنو هنا لقيتها ك. مسيو وي ما كناش نجمو نجيو في كا اللي ما نجموش نديفيزيو. ما مستحيل. نجموش هنا معناتها تلقى مثلا هنا 5 بار اكزومبل. مستحيل. نو مستحيل بيان سور. لا سيتي زي ما كاش مليون ما عندها سوليسيون. بلا باش نعاود حكيت لك كابريم هنا اللي خدم بهذه معناتها يقول قايل واه ترجع ليكواسيون مولي عملت يغريك عمل اكس راهو هنا باش نلقى كابريم واللي يعطيني لي سوليسيون اكس يغريك. اذا الاكس واليغريك الزوز فيهم كا مش كيما اكس ويغريك واحده فيها كا واحده فيها كابريم. خاطر كي هذه فيها كا وهذه فيها كا كي تعوض كا بار 1 ولا بار 0 ولا بار 2 تعوضها نفسها هي هنا وهي هنا. بينما اللي عنده كا وكابريم ينجم يقول لك هنا كا يقال 1 وهنا كا يقال 2. اش باش يعمل هذايا؟ باش يلقى دي سوليسيون زايدين مش موجودين في الحقيقه. دونك وقتها اللي يخدم هكاكا يلزمش يعمل بعد ما يلقى الايغريك بالكا ويلقى الاكس بالكابريم يرجع يعوضهم في ليكواسيون هذه. تو كي يعوضهم في ليكواسيون باش يلقى دي سامبليفيكاسيون يوصلوك حاجه باثنين. يا يوصلوك كا يقال كابريم يا يوصلوك كا يقال موان كابريم. يعني يا باش تلقى كابريم يقال كا يا باش تلقى كابريم يقال موان كا. وقت تعوضها يا بالكا يا بالموان كا اللي لقيتها. دونك احنا بور ايفيتي تو سا دونك نعملوا ديما اش نعملوا نكتبوا من الزوز هذوما ديفيزيون. تكتب حتى واحده برك كافيه مش لازم تكتب اكس ويغريك. اكتب يغريك برك مش لازم دائما باش تستعمل هذه مش لازم. قول دونك 2 ديفيز يغريك موان 1 هي ديجا ماشي ايكيفالونس امبليكاسيون دونك ما تقلقش. 2 ديفيز يغريك موان 1 تعوض من غاديك يغريك طلع من غاديك يغريك ليكس مين طلعها من ليكواسيون هكا توفى الحكايه. باهي الور هنا اش عملنا؟ لقينا الاكس وكنا يغريك. المشكله شنو؟ المشكله انه خدمنا بار امبليكاسيون. هي ديجا تقول لي علاش امبليكاسيون مش لازم نقعد نتبع لك بشويه بشويه. يسفي دي دير كو لام دو غوس هو امبليكاسيون دونك من غير ما نكسر راسي في الباقي. باهي دونك اذا هي امبليكاسيون اش عملت؟ دونك انا اش بينت انه لي زيكس لي كوبل اكس غريك كي فيريفي ليكواسيون 2 اكس بلس 3 زيغريك égale 1 لي كوبل اكس غريك كي فيريفي ليكواسيون او
يسكريف سو سيت فورمولا ديجا حصرناهم. اي كوبل ما تكتبش بالطريقه هذيك ماهوش سوليسيون، لكن خايفين مناش؟ خايفين بالكشي فك لي سوليسيون خدناهم الكل فما حود زايدين. نمشوا بالعكس نعملوا فيريفيكاسيون يعني. دونك ناخذ لي سوليسيون تاعي اللي لقيتهم ونعوضهم في ليكواسيون 2x plus 3y هاي 2x plus 3y ونشوفها كان طلعت ايجال 1 كيلكو سوا كا دونك هما كلهم دي سوليسيون. كان طلعت فماش تطلع مشكله هنا. باهي الور دو رغم اني مش تطلع لك مشكله تهنى علاش؟ خاطر ديجا انت اكس جبتها من غادي دونك سي بانال سكون في خاطر انت اكس من لقيتها من ليكواسيون هذيك دونك تو فا لا ريتروفي ما تقلقش روحك. دونك 2 مي يفو فير لا فيريفيكاسيون باش نقولوا رجعنا وكا. Donc 2 fois x, هاي x, plus 3 fois y, هاي y, on développe, هذه تعطيك moins 2, moins 6k, plus 3, plus 6k, donc نحلك تقعد égal 1. Donc, tout couple x, y vérifiant l'équation E s'écrit sous la forme moins 1, moins 3k, 1 plus 2k, et tout couple qui s'écrit sous cette forme-là est une solution de l'équation E, ce qui donne enfin S dans Z croisé, comme tous les couples s'écrivent sous la forme moins 1, moins 3K, 1 plus 2K. Parenthèse, donc ce sont des couples s'écrivent avec le même cas. معناتها كي تاخذ K égale à 0 يطلع لك solution particulière نتاع بكري moins 1, 1 اللي لقيناها. Voilà. وتعوض K بال 1, بال moins 1, بال 2, كلهم des solutions. Voilà. Donc voici une méthode, vous voyez que c'est simple, مش حاجة كبيرة. Donc اي مره بيجيك ايكواسيون كيما هكا دونك نورمالمون ريبونس في جيب ما معناش حاجه باش نغلطوا فيها. دونك تلقى سوليسيون بارتيكولير حاضره تعمل ديفيرونس تلقى ديك تزم غادي تعمل لام دو غوس تطلع ليكس ولا ايكغيك بالاخر ترجع ليكواسيون نفس الحكايه ما فماش حاجه جديده. دونك واضح هذيا. وي مسيو تو كان بدينا بالتخوا هذيك نلقاو معناها هي تبقى صحيحه خاطر تو كان نعوضوها ماكش تلقاها اكس تيغال موان زان موان 3 كا. ما فهمتكش انيس بربي عاود كيفاش انيس هكا. لا احنا لان كان بدينا هذيك 2 ديفيز اي موان زان لقينا الاي كيكا والاكس لقيناها موان زان موان 3 كا. انا قلت كان بدينا بالعكس كيف اي لا يتقلبوا زوز معناها تولي الاكس موان زان بلس 3 كا والاي تبدل. اسمع ايش نقول لك هذيك تو انا ما نجمش نحكي برشا تو لكن كان ذكرني فيها مره اخرى. الكا اولا سانونتي الى بارتي ا زد دونك تقول لي انت موان 1 موان 3 كا ولا تقول لي موان 1 بلس 3 كا هما نفسهم الاعداد في الاخر فهمت؟ هما في الاخر على الكتيب انا مش على حاجه كيف تكتب موان 3 كا ولا بلس 3 كا سي لا ميم شوز كيف زوج صحاح خاطر كا بارتي ا زيد تحبش تبدل هذه ترد بلس 3 كا صحيح. لا سافا اي بار اكزومبل قلت لك اما حاجه اخرى ذكرني فيها باش نقولها لك مره اخرى. مثلا بار اكزومبل ما نحبش نطول برشا نخاف تقص علينا تو زدت عندي حاجه تقولها. ساعات يعطيك لي سوليسيون اش معناتها يقول لك montrer que les solutions de l'équation E s'écrivent sous cette façon là. وهنا علاش وهنا لازم شويه كلام زاد شويه باش نقولوه حتى نرجعوا لها خاطر كيقول لك montrer que les couples que les couples moins 1 moins 3K 1 plus 2K sont des solutions de E. ولا يقول لك montrer que les couples كذا كذا sont les solutions. شوف حرف برك ينجم يخصك في ان بوان كما تفهم. يقول لك montrer que les couples كذا كذا sont des solutions. دونك تمشي تاخذهم وتعوضهم في ليكواسيون صحيح ولا لا؟ يقول لك montrer que les couples كذا كذا sont les solutions. هما ما فماش غيرهم لازم تعمل ريزوليسيون. معناتها نرجعوا دون ار كي عندك ايكواسيون دون ار يعطيك ايكواسيون دو ترويزيام دوغري ولا ما نعرفش سكوند هو يقول لك فيريفي كو 1 ايت اون مش لا ايت اون سوليسيون ولا فيريفي يعطيك ايكواسيون دو ترويزيام دوغري يقول لك فيريفي كو 2 اي 3 سون دي سوليسيون. تعمل ريزوليسيون ولا تعوض؟ تعوض فيريفي كو 2 3 سون دي سوليسيون تعوض. يقول لك فيريفي كو 2 اي 3 سون لي سوليسيون. مي كيفاش باش تعوض؟ ايوه خاطر قال لك لي سوليسيون معناتها هما ما فماش غيرهم دونك فير لا il faut faire la résolution. كيف دونك ينجم يقول لك هو مثلا montrer que les couples كذا كذا sont les solutions. دونك باش تعمل ريزوليسيون نجم انت كي تاخذ سوليسيون بارتيكولير معينه ما تلقاش العدد هذا. شفت العدد وين حاط الفلاش انت لقيت موان 1
وهو في عوض يلقى لك موان 1 يلقى لك مثلا 2 هو كاتب لك 2 موان 3 كا هو كاتب لك 2 موان 3 كا وانت كتبتها موان 1 موان 3 كا مش مشكله مو بالكونغريونس تنحى هذيك خاطر كي تقول اكس ايجال موان 1 موان 3 كا اش معناتها اكس سي كونغري ا موان 1 موديلو 3 لو موان 1 موديلو 3 هي بيدا 2 موديلو 3 اللي قال لك عليه هو مش مشكله بون attends نرجعوا لوقت نخدموا les exercices donc juste je vais passer à la diapo suivante هنا كتيبه ديما ما تاخذوش عليها الكتيبه برشا دونك المهم نفهموا شوف une remarque هنا ناخذ ليكواسيون هذه 4x moins 6y égale 3 وناخذ 4x moins 6y égale 8 شوف هنا الا والبي هنا الا هي 4 والبي هي 6 ولا moins 6 هنا le PGCD de 4 et 6 égale à quoi 2 est-ce que 2 divise 3 2 ne divise pas 3 ايش معناتها cette équation عندها solution ولا ما عندهاش ما عندهاش solution خاطر PGCD de 4 et 6 égale à 2 و 2 ne divise pas قلنا لازم PGCD de A et B divise C هنا le PGCD de A et B 2 ne divise donc l'équation هذه ينجم يسألك سؤال وتسال السؤال قبل في فري او فو عطاهم ايكواسيون قالوا cette équation admet des solutions dans z croisé de vrai ou faux donc يكفي باش تقول PGCD divise ولا ne divise pas. Regardons la deuxième maintenant. كيف خذيت الا والبي هما 4 و 6 PGCD هو 2 هنا ليكواسيون هذه عندها سوليسيون ما عندهاش عندها سوليسيون باسكو لو PGCD de 4 et 6 هو 2 و 2 divise 8 باهي دونك هذه تنطلق تخدم هنا باش تعرض لك مشكله راهي بعد شنو المشكله باش تعرض لك انت كي خدمنا قبيليك الا والبي قداش ميم 2 و 3 ولا قولوا لي ايه ترى قبيلي الا والبي خدمنا عليهم 2 و 3 ولا اي ان سيرتان مومون واش قلنا قبيلي ان سيرتان مومون شنو قلنا في وسط الخدمه مو قلنا اور 2 et 3 sont primés entre eux معناتها في ستار معين باش تعملوا لام دو غوس في ستار معين باش تعملوا لام دو غوس شوف فيه لام دو غوس كوم هيبوتيز في 2 et 3 sont primés entre eux 2 et 3 sont primés entre eux معناتها 2 و 3 هما الا والبي معناتها كي تخدم بالطريقه هذه ان سيرتان مومون باش تقول اور ا اي بي sont primés entre eux باهي دونك هذاك باش نكمل نخدم ليكواسيون كيما خدمت قبيلي ان سيرتان مومون باش تقول اور 4 et 6 sont primés entre eux هما مش primés entre eux اش عملنا فيها مالا او اش عملنا فيها سيدي الور اي مره تلقى ايكواسيون كيما هكا A et B ne sont pas primés entre eux وهي عندها سوليسيون ما عندهاش سوليسيون وفات الحكايه عندها سوليسيون اش تعمل قبل ما تخدم تقسم ليكواسيون الكل بالبي جي سي دي نتاع 4 و 6 هذوما بي جي سي دي نتاع الا والبي باغ اكزومبل هنا بي جي سي دو اي بي قداش قلنا 2 و 2 ديفيز 8 دونك سا فدير كو 2 est un diviseur نتاع العدد الكل تقسمها الكل بال2 اش تقعد لك هنا تقعد لك 2 اكس موان 3 y ايجال 4 حتى تلقى زوج عدد كيفينهم بريمي اونتر او تنطلق في الخدمه تاعك بتبدا تخدم الخدمه خدمناها قبيليك الا ما الا والبي تردهم بريمي اونتر او كانوا بريمي اونتر او من المان كيما قبيلي اذا طون ميو نخدم مع روحي كان ماهمش بريمي اونتر او تقسم ليكواسيون تقسم الا والبي والسي على البي جي سي دي نتاعهم الزوز 4 و 6 البي جي سي دي 2 تقسم الكل على 2 عندك 4 وما نعرفش 8 و12 من غادي 4 و8 و12 تقسم الكل على 4 حتى تلقى الا والبي بريمي اونتر او ولاو شي بريمي اونتر او تبدا تخدم الخدمه نتاع قبيلي واضح ولا مش واضح؟ واضح ماتنو اذا قعد لنا وقت توا ما عادش نعرف الوقت ولا يغدرني باهي جوست انا فيزا باش نوريكم كيف وريتكم قبل كيفاش طلعوا بي جي سي دي بالكالكولاتريس المره اللي فاتت جوست فيزا نوريك كيفاش طلعوا الريست سهله برشا عندك 254 و 16 نحب نطلع بي جي سي دي نتاعهم شفناها بالكالكولاتريس ونحب نطلع الريست de 264 موديلو 16 من غير ما نقعد نقسم ونطلع كوسيون ونعمل عمليه باش نلقى الريست الكل ديريكتومون بالكالكولاتريس باش شو نعملوا اللي عملناه في البي جي سي دي قبيلي بالضبط المره اللي فاتت نقسم العدد الكبير على العدد الصغير نقسم 264 على 16 لا كالكولاتريس فا افيشي هذه 15 7 8 15 7 8 قلنا ال 15 هذا هو شنو؟ شو يمثل؟ هاي الكوسيون كيفاش نلقى البي جي سي دي؟ ناخذ ديفيزور على ديفيزور هنا نقسم ال 16 على شنو؟ على 8 16 على 8 نلقى قداش؟ نلقى 2 هذاك هو بي جي سي دي دونك كيفاش تلقى الريست دو لا ديفيزيون 254 بار 16 سهل برشا اللي لقيته هذاك تزيد تضربه في العدد الفوقاني يعني تعمل 16 ديفيزي بار 8 ايكال 2 اللي هو بي جي سي دي زيد تضرب في العدد الفوقاني هذا اللي هو 7 تلقى 14 هو هذاك هو لو ريست
de la division de ce 254 par 16. Donc, سهل برشا باش يلقى بالكالكولاتريس le reste d'un nombre modulo un nombre donné من غير ما تقطع في عمليتين مع بعضهم. Donc, je répète. تقسم العدد الكبير هذايا تحب تلقى الريست بون شوف دبليسيتي تحب تقسم تلقى الريست تاخذ العدد هذاك تقسمه على هذا تاخذ العدد هذا تقسم هذا باش يكون اكبر خاطر كان جاء اصغر ريست سي لوي لو ريست دو 5 موديل 16 هو 5 دونك تعطيك عدد اكبر دونك تاخذ العدد هذاك تقسمه على هذا الكالكوليتيس فا افيشي دونك هذا 15 هذاك هو الكوسيون اذا حشت به البي جي سي دي هو تقسم 16 على 8 16 على 8 هذاك هو لو بي جي سي دي اي بوي لو ريست هو تقسم 16 على 8 نفسها كان كلاوش في البي جي سي دي وتزيد تضرب العدد الفوقاني هو هنا 7 ça fait 2 fois 7 14 14 هذاك هو لو ريست de 254 modulo 16 voilà pour aujourd'hui donc ان شاء الله نكونوا وفقنا الناس الكل هنا تقريبا كملنا الشابيتر نتاع الاريثميتيك المهم دونك شفتوهم دونك نحط لكم لي فيديو الكل وهكا الكور نتاع الاريثميتيك موجود في السيت ديجا كور بي دي اف موجود في السيت هذاك تجبدوه بالطبيعه باش تلقاو لي فورمول نتاعكم اللي قريناهم الكل تلقاوهم بالطبيعه جوست الكور مش تلقى فيه لي زابليكاسيون هاك لي فيديو قدامكم كل بارتي حشتك بها تنجم انت تقمر لي فيديو بعديك وحدك تقول هذايا مثلا هذايا الفيديو باش كي ترجع قاسات تقول هذايا الفيديو اللي يحكي على الديفيزيبيليتي هذايا الفيديو حكى لنا هنا على لي بويسونس هذايا الفيديو حكى لنا على ايدونتي دو بيزو هذايا الفيديو حكى لنا على هكاك باش كي ترجع تلقى الفيديو ريفيرونس بتاعك حاضر وعندك الكور بتاعك بي دي اف فوالا دونك باش نزيدوا السيونس الجايه ان شاء الله نقول لكم وقتاش باش نعملوا دي زابليكاسيون ناخذوا اكزرسيس نتاع باك باهي فما اكزرسيس باك ناخذوه باهي يلخص لنا تلقى فيه لي زيكواسيون وك لي زانفيرس مع بعضهم وتلقى فيه لي بويسونس وكل الحكايه هذيك باهي alors s'il n'y a pas de questions donc فماش كيسيون ولا on se quitte monsieur oui monsieur حبيت نسألك على ليزيكواسيون نتاع الاكس والاكس والاي قلت لو كان قلت لك فماش امكانيه نعمل معنا شونجمون دو فاريابل ايش معناتها فين كيما شنو يعني مثلا لو كان كيما في ليكزامبل اللي فات 4 و 6 و 2 وقيله ولا 4 6 و 3 حاجه كيما نجمش كيما نقول بوزي ايغريك معناها نخلي حاول نرجع الويت كي اللي حاشي بها انا معناها تبوزي مثلا انت عندك 4 اكس مثلا تبوزي جراند اكس هي 2 اكس مثلا ولا اكس بلس 1 ولا حكايه بتنجم تبوزي بيان سور ديجا في اكزرسيس نتاع باكش نخدموا اكزرسيس عمناول اكزرسيس باك عمناول وي جو كرو عمناول فما هكا فما شونجمون دو فاريابل اون بوزي وقت جراند اكس يقال اكس بلس 1 اتو نرجعوا له اكزرسيس سمح نتاع عمناول سمح برشا باهي باكش نخدموا هذاك يعني ما نجموش ما تخلينيش نقولوا هذه بريس كل ايكواسيون فما امكانيه كبيره باش تكون فيها عندها سوليسيون معناها لو كان كيما قبل ليك ما نجموش نحاولوا مثلا نشوف نلقاوش فيها ايكواسيون ولا حكايه سوليسيون معناها قلت ايكواسيون سوليسيون ولا حكايه انا تحكي على اني منهم صح ما نعرفش كيما في ليكزامبل اللي فات الاولانيه 4 اكس موان 6 يغريك ارجعتك ديابو معناتها الاولى ولا الثانيه الاولى انتهى الامر اي با دو سوليسيون كسرش راسك عندنا قاعده ماتيماتيك صحيحه ما نجموش نقعدوا نضيعوا في الوقت بالفير هذيك 4 x moins 6 y égale à 3 4 et 6 sont premiers entre eux 4 et 6 ne sont pas premiers entre eux bon j'en ai fait ne sont pas le PGCD égale 2 ou 2 ne divise pas 3 اذا le PGCD de 4 et 6 هو 2 ne divise pas انتهى الامر ما عادش فما سوليسيون من غير ما شيء يعني شونجمون دو وقتاش معناها حسب تقريبا شونجمون دو حبيت نقول لك هنا في بقعه x جات x plus 1 مثلا ولا هنا y moins 2 ولا حاجه كيما هكا فهمت كيفاش فهمت 4 فاكتور دو x moins 2 moins 6 فاكتور دو y plus 1 نجموا ذي نسميوه جراند x وذي نسميوه جراند y وبعد نطلعوا الجراند x جراند y وبعد نلقاو بليتي ولا واحده منهم ولا اي حاجه فهمت اما لي كريتير هذوك هما ما يتبدلوش واضح اتو كان خدمنا كما قلت لك الباك تاعنا ولا اتو نشوف في الاخر بالكل فما شونج